راكم هنايا، اهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم. سلام، وش راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وتكونوا bien. اهلا وسهلا. سلام، coucou، الله يبارك. وش راكم؟ راكم بخير؟ راكم ملاح مهنيين؟ Coucou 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 coucou. سلام وعليكم السلام، اهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم معايا. نورتوني vraiment، نورتوني. Je suis très contente كي راني معاكم وراكم معايا vraiment. اهلا وسهلا بكم، نرحب بكم واحد واحد، منورة بكم والله، vraiment منورة بكم. انا الحمد لله، الحمد لله، ça va ça va، سقسي عليكم الخير، الحمد لله. Je vois que mon cousin est là، الله يبارك. وانتوما قولوا لي واش راكم؟ يخي راكم بخير؟ راكم ملاح؟ يعيشكم يسلمكم، اهلا وسهلا. حبيت نرحب بكم comme d'habitude، نرحب بكم كيما نقول لكم انايا كامل القطر الجزائري كامل، شرقه غربه شماله وجنوبه. Alors la dernière fois كي قلت لكم شماله قلت لكم نوره، le nord، نوره، donc ماشي نوره، شماله وجنوبه، كامل اللي خارج الجزائر، partout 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 dans le monde، في les 5 continents، surtout en France اللي راكم بزاف، وكندا aussi راكم بزاف، sinon partout partout partout. نرحب بكاع العالم، جزائريين ولا ماشي جزائريين، surtout خاوتنا العرب كامل راني نرحب بهم، surtout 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 جيراننا توانسة والمغاربة والليبيين aussi، vraiment نرحب بهم. نرحب ثاني بمشاهدين قناة سميرة تيفي واللي راهي مشاركتني هذا المباشر، vraiment نشكرهم بزاف بزاف، يعطيهم الصحة كامل l'équipe، على راسهم السيدة سميرة وكامل l'équipe، واحد واحد اسم اسم. Voilà هكذا واش كنت حابة نقول لكم. Oui, oui, فرنسا, vous êtes très nombreux de France, exactement. يسلمكم يعيشكم، merci merci. نقول لكم حاجة، نبداو باش ما le live هذا ما يطولش بزاف بزاف باش ما تكرهوش، قلت لكم نخاف تكرهوا. Donc je vais mettre mon tablier ونبداو. اليوم ان شاء الله on va faire les amandines. Les amandines هادو اللي درتهم انايا plusieurs fois، بصح تحبوهم tellement que يلا نديروهم هكذا dans un direct، وان شاء الله ان شاء الله يعجبوكم، ان شاء الله يجوا bien، وان شاء الله يعجبوكم. قولوا لي راكم تشوفوا bien؟ حطيت اليوم طابله هنايا باش j'espère que راكم تشوفوا bien. Alors قولوا لي ask about pistachio and mint paste. Mint paste, I don't know what is mint paste. Pistachio paste, yes, we can do it. Mint paste, I don't know. Alors إلا راكم تشوفوا bien، je pense راكم تشوفوا، إلا راكم تشوفوا bien نبداو. مهدي mon ami، واش راك؟ Tu es en train de regarder, ça va؟ Merci, عيشكم، الله يسلمكم، tout ce que vous me dites. Alors Ganit, je voudrais vous dire quelque chose. على بالكم بلي les messages ما يطلعوش en entier، ماشي en entier، si si يطلعوا en entier بس ما يطلعوش كامل. Ils sont sélectionnés. Donc pendant le live, les messages sont sélectionnés. Donc je les vois pas كامل، ماشي parce que je les vois pas يهربوا لي، parce que ما يطلعوش. ما يطلعوش. Donc c'est après le live كي نكملو، كي نقعد نشوف message par message، mais نشكركم كامل. Merci beaucoup beaucoup beaucoup. Oui, je confirme, on est nombreux de France. Oui, vous êtes très nombreux. الله يبارك. عليه الصلاة والسلام. Donc vous voyez, وحده ما قالت لي est-ce que vous voyez باش يلا بسم الله نبداو. Mehdi, merci beaucoup mon ami, merci beaucoup. Tu crois, mais bon, je te crois, je voudrais te croire. يسلمك. الصيف الله يبارك من الجزائر كامل كامل vraiment l'Algérie كاملة. 4, alors bien cadre ta caméra techniquement c'est techniquement c'est bien, ah très bien. Donc يلا بسم الله نبداو. واش نسحقوا؟ حطيت لكم les ingrédients بصح نعاودهم لكم au fur et à mesure نزيدو نعاودوهم. On prend un récipient ونحطو فيه 250 غرام تاع زبدة ولا margarine, c'est comme vous voulez, هادي كيما تحبوا. Donc انايا هنايا عندي زبدة، انا c'est rare وين نخدم بلا margarine mais bon يعني vraiment كيما تحبوا. واش نزيدو لها هادي؟ نزيدو لها 3 مغارف نتاع sucre glace. هنايا عندي 3 مغارف، تقدروا تعوضوه ب sucre cristallisé ولا سكر هذاك en poudre normal، mais sucre glace تجي خير، تجي رطبه كيما هو رطب هي تجي رطبه. Donc هنايا عندي يعني موزونة وزنه 3 مغارف. واش نزيدو لها؟ نزيدو لها 3 حبات الاصفر تاع البيض، 3 jaunes d'œufs. اما الجبة ما تشتنيش كاع bien على روحي، oh là là حسيت روحي راني كاع مدربله بها. نعاودو نقولوا la recette تاعنا. نديرو لها، نزيدو لها 3 حبات ولاد الدجاج، بصح نديرو غير le jaune لهنايا et le blanc on le garde، نديرو به la meringue. Donc هنايا عندي 3 jaunes d'œufs، يعني j'ai séparé les blancs مع les jaunes، زوج و 3. هنايا عندي que les jaunes. نبداو هكا pour l'instant. نزيدو لها la vanille, pardon y a pas de levure، نديرو لها la vanille كيما تحبوا هكذا شوية من غير قطع قهوة، ونخلطو هذا كامل bien. الزبدة لازم تكون هكذا على حرارة الغرفة، donc room temperature, à température ambiante. هكذا تحبوا ديروها بال batteur ديروها بال batteur كيما تحبوا. شوفوا انا الزبدة ما راهيش، j'ai oublié باش نخرجها، donc ما راهيش bien bien دايبه. J'aurais bien voulu كانت خير كثر. نقول لكم حاجة، انا نحب هاد les lives هادو parce que شغل كيما رانا à la maison، نقدروا on réussit la chose comme نقدروا on réussit pas، الفارينه تطيح علينا. Donc j'aime bien parce que c'est naturel, vraiment j'aime bien. Bon même à la télé كيف كيف on est naturel, mais هكذا on est plus naturel. Alors si vous optez pour le fouet, ديروا هكذا bien, on travaille bien le زبدة, le sucre et les œufs. La levure راه علاش راني نهضر على la levure؟ Y a pas de levure، تسمعوا ليش. La vanille راهي تريح vraiment bien. Choisissez كل خطره، choisissez يعني la vanille اللي تكون مليحة. هذيك la poudre البيضة هذيك يعني انا je l'aime pas du tout du tout du tout. هكذا نحط حاجة باش ما تقرقبش. شوفي pardon سمحوا لي، voilà جيب هذا هكذا ما يبقاش يقرقب علينا. نستناو كي نشعل ال batteur le robot هذاك le bruit اللي راح يديره لكم، راحكم كاع راح تنقصوا التلفزيون التليفون تاعكم، vous allez voir يدير un bruit terrible. Je voudrais bien que هذا يتوسع bien، يعني ما حبيتش ندير ال batteur غير على جال le bruit باش ما نصرعكمش. Et voilà ها راهي مليحة. نجبدو كلش. عباكم. كي ما نقراش les messages تاعكم جاب ربي نهضر وحدي. Mais bon, je sais que مانيش نهضر وحدي. Les amandines, oui, راح نديرو les amandines. اه واش راكي طيبه؟ راني ندير les amandines. يسلمكم، même انايا نموت عليكم sincèrement، والله sincèrement نحس بلي vous êtes يعني ma famille. Voilà هكذا باش ما نخلو والو. دوكا نديرو له la farine. Alors la farine هي en général c'est 500 grammes, mais انايا jamais وصلت ل 500 غرام. 400, 400, bon, un peu plus que 400, 430, 450, 470, ça dépend la grandeur نتاع les œufs. Donc حنايا نقولوا، je suis là، حنا نقولوا 500 غرام mais ما نوصلوش 500 غرام. نبداو نديرو la farine. بصح شوفوا، قبل ما نبدا ندير la farine نشعل الفورنو، le four نشعلو على 180 درجه ولا 175. انا ال four تاعي يشعل الفوق والتحت، donc نشعلو الفوق والتحت. هكذا نديرو على 175، نديرو 175 بين وبين، ونبدا ندير la farine. انا عندي هذا الكاس هذا يرفد 100 غرام، donc نحبو ولا يرفد 200 ملي و 100 غرام. Donc نبدا هكذا بالكاس، ندير 300 على جيه ونشوف. La farine, elle est là. Voilà. نبدا ندخل la farine غير بالعقل هكذا à la maryse، ومن بعد j'utilise la main. En même temps نشوفكم. J'espère que tu vas bien, الحمد لله. Tu réponds jamais à mes messages. Tu vois, hein, je réponds à ton message. هاني je l'ai vu. Voilà. Faut dire jamais, jamais. Faut jamais dire jamais. Mais bon, c'est très difficile de travailler et de répondre aux messages. Vraiment très difficile, croyez-moi. Donc, vous allez m'excuser. Mais après, نقرا les messages تاعكم. Alors, وحده قالت لي الصوت ماشي واضح. Est-ce que oui? Il faut me confirmer ça. Hey, from Ireland, الله يبارك. Confirmez-moi, est-ce que le son n'est pas bien? Je voudrais que vous me confirmez parce que des fois les gens il faut هذه اللي قالت لي الصوت ما راهوش كاين، خرجي من ال live وعاودي ولي tout de suite، عاودي ولي يولي الصوت، ولا كاين هذاك le truc تاع الصوت عبزي عليه. Donc c'est un plaisir de vous voir, je t'adore, je vous adore moi aussi. قولوا لي est-ce que الصوت il est bien? Je suis en train d'attendre. On adore tous les amandines. نموتوا عليهم les amandines, tu parles. J'attends toujours le. Alors, je vais mettre la main à la pâte. On t'entend très bien, très bien. Donc, هذه اللي قالت لي ما كاش الصوت، واش ديري؟ اخرجي من ال live وعاودي ولي tout de suite. Alors ما نعجنوش، نطمو برك. شفيتو درنا 300, hein. دوكا تيك le quatrième verre نتاع les 400 grammes، نروحو بالعقل. Moi je pense qu'on va le terminer, mais on verra, on verra. Alors اروح لهنايا، هنايا ندير نص برك. De toute façon حنايا نديرو الفارينه حتى نتحصلوا على une pâte هكذا molle، ماشي قاصحه وماشي طريه، ما تلاصقش في اليدين. Voilà. Est-ce que vous avez une âme pure? Merci. Merci. OK. Donc حنايا مازال نزيد، شوفوا راهو كاع يتلاصق، mais راهي بدات تنطم، راهي بدات تنطم la pâte، mais مازالها تلاصق. Donc je vais encore نزيد نص، درت غير نص نتاع الكاس الرابع. تفكرت قروابي وسقاني بالكاس الرابع. كي قلت هكذا je sais pas pourquoi تفكرتو. نديرو شوية قروابي، c'est vrai توحشناها، ça fait longtemps ما درتهولكمش. دوك نشعلوها غير هنايا. Celui-là, on entendait sur 10, bah, très bien. Merci beaucoup les قالوا هكذا، يعني vous m'avez confirmé. Très bien, يعطيكم الصحة. وقيلا c'est bon hein. حاب يقول درنا 400 غرام. ولا مازالها شوية، attendez دوك نوريلكم. انايا راني نتوشي فيها، هي ما راهيش تتلاصق، راني نطم فيها دوكا. Bon, je vais enlever tout ça, je vais la mettre ici باش تقدروا تشوفوا معايا. Non, مازالها تلاصق شوية، donc تجي trop sablée. هي شوفوا هي راهي bien ما تتلاصقش، mais مازال شوية، مازال نزيدو لها هكذا un tout petit peu. D'accord. دخلت la farine bien. Alors وعلاش حبيت نقول لكم هكذا، علاش j'insiste على هاد la pâte، وراني نقول لكم parce que نتوما c'est vous qui jugez، كي تكونوا تخدموا فيها نتوما تعرفوا. C'est vrai que انا je vous dis tant et tant et tant de grammes و et cetera، mais نتوما كي تكونوا تخدموها vous jugez. تشوفوا تقعدوا ديروا هكذا، vous allez voir تقولوا non راهي طرية بزاف راهي. Donc c'est à vous de juger. انايا je juge بلي خصها شوية. De toute façon, إلا ما درتوش assez de farine زيدوا la farine، وإلا درتو trop de farine يدكم هكا تجرات شوية على la farine وجاتكم بزاف يابسة، un peu de lait تقدروا توسوها avec un peu de lait, vous la récupérez شوية حليب ولا شوية ما، mais bon شوية حليب خير. انا je crois que ma pâte elle est bien. شوفوها طرية، عفشتها كامل مسكينه، mais je crois qu'elle est bien. نبداو نديرو les amandines تاعنا. Finalement درنا 400 غرام de farine. سمحوا لي دقيقة نغسل يديا ما نبقاش، je suis toujours là. وراه هذاك البيدون تاعي كله. Ben c'est bon، نبداو نديرو les amandines. خلاص نرفد هادو اللي ما نسحقهمش. La farine, j'en aurai besoin tout à l'heure. Alors, je vais mettre un petit temps d'arrêt. نحبس شوية ونسقسيكم. Alors, les amandines يخرجوا هكذا individuel في des moules كيما هادو. Bon, même les moules ما تقيدوش ب les moules تاوعي، انايا عندي هادو. تقدروا ديروا في هادوك les moules راهم يديروا فيهم الدزيريه، جايين شوية غامقين شوية حاطين، vraiment c'est comme vous voulez. Mais انا هادو les moules تاوعي je les aime bien تاع les amandines. هامليك voilà. Alors انايا ما ندير لهمش ni زبدة ni والو، mais les moules تاوعي je les lave jamais. Jamais je les lave. واش ندير؟ عندي واحد الشيته هنايا تاع الماعن. Voilà، عندي هاد الشيته هادي اللي نحي بها في التباسه كي تقعد لي الماكلة ولا نحي هكذا نحي في التبسي. Alors واش ندير؟ غير نكمل به le moule تاعي، نحي كامل واش قعد كامل هذاك شوية تاع الفتات تاع la tarte، نحيها كامل bien bien bien، ونحكم un chiffon et j'essuie. Donc ما يقيسهم الماء، ما يتصدوا، ما j'ai besoin نحط لهم ni زبدة ni huile ni rien du tout. Mais نتوما الى les moules تاعكم يلصقوا، شوية زيت، شوية تاع فرينه، ولا ما لازمش les amandines تاعكم كي تنحوهم يلصقوا لكم. انا j'ai eu un message، donc نعاود نروح نجي لهنايا، je l'enlève. Voilà. Alors هادو هما les moules تاوعي. En principe هاد la quantité دير لكم disons une trentaine، 28، 30 amandines. Alors واش حبيت نقول لكم؟ Est-ce que نديرو moitié moitié، نديرو شوية هكذا ونديرو وحده كبيره، parce que هاد les amandines تقدروا ديروها en tarte هكذا. Donc si vous voulez، نستنى les messages تاعكم، si vous voulez on peut faire نص هكذا amandine et نص نديروها هنايا une tarte. Alors قولوا لي، sinon si vous ne voulez pas نديروهم كامل amandines، enfin individuelles. Donc قولوا لي، راني نستنى ونقرا les messages تاعكم. Ikea، exactement، ça c'est Ikea. ومليح يوقف هكذا في ال potager. Bon، هنايا ما يوقفش، مليح في ال potager يوقف، vraiment il est super bien. C'est vrai، Ikea. روبتي شريتها، كاين هنايا هذاك ال Global Village، القرية العالمية في دبي، شريتها تما. Même انايا نحبكم ياسر. وحده قالت لي نحبك ياسر، même انا نحبكم كاع ياسر. العربيه، العربيه، العربيه. Alors راني نهضر بالعربيه ونهضر تانيك بالروميه، parce que كاين بزاف يتبعوني ما يفهموش العربيه، donc نهضر اللغتين، نهضر العربية والرومية باش كامل تفهموني. Oui، bonne idée، très bonne idée. كاين زوج très bonne idée. Bon، je suis adorable، pas tout le temps، mais bon. طمي شعرك تعيشي، d'accord. ما نقلقني دوك لازم نهضر باللغتين. Alors les deux، نطم شعري، oui، ما نقلقني. Alors نطمو وشغل يديا et on attaque. هذا غير باش نقول لكم واش ندير به. Donc on prend un peu، نديروه en tarte، والاخر نديروهم des amandines. نبداو ب la tarte. شفتو كي نطم شعري نولي ما شبه والو، صح هكا خير. J'ai un peu d'eau ici. انايا عندي هاد le plastique هذا اللي نحطو فوق الطابله، ما يلصقش، mais bon نزيد شوية فرينه، mais ما يلصقش. ونحبو parce que نبدل غير la nappe من تحتها ونحط هذا. Donc j'aime bien l'idée هكذا باش نبدل. Pareil pour le moule تاعي هذا ما يلصقش، donc ما نديرلو والو. الا ال moule تاعكم يلصق ديروا له شي حاجه. J'ai reçu un autre message، نطلعو. Voilà. Bon، اذا خليتو la pâte تاعكم تريح شوية c'est bien، mais bon اذا ما خليتوهاش تريح، j'espère que c'est pas grave. ندير un peu de farine. ونبداو نديرو. La tarte. هكذا on aura deux individuels et une tarte. الله الله. باش نقول لكم يعني باش تعرفوا باللي هاد les amandines يعني هاد la recette تجي les deux. Mais non, bon, انا en général يعني نديرهم individuels en général. Ça va? Alors, بسم الله. Ok. Après je viens, معليش نحطها برك هكذا. Après je viens نبدا نسقم كيما نحب à l'aise، نحيو الزياده ونسقم وين ما كاش، وين ماشي مسقمه. Donc لا نبدا نسقمها. و je range وين j'arrange وين ما كاش. هنايا par exemple راهي بزاف رقيقه، donc نزيد نحط شويه، mais نسقمها bien كي نحط باش كي à la cuisson ما تكسرش. D'accord? قولوا لي d'accord. هكذا je crois que c'est bon. كيما نقول لكم انايا هنايا faut bien presser، ما تخلوش le vide باش à la cuisson la tarte تاعكم ما تحبطش و la pâte ما تحبطش. Donc il faut presser. هي مليحه كاني كي تحطوها au congélateur، la pâte تاعكم تريح au frigo، ومن بعد تيك ديروها كي ديروها هكذا ديروها au congélateur يعني bien. Mais bon حنا رانا في en direct باش ما نبطاش عليكم، انا عندي الوقت، انا والله عليكم نتوما. انا ولادي مديت لهم يتعشاو، enfin ماشي مديت لهم يتعشاو، وجدت لهم باش واحد ما يقلقني. C'est bon هاي ليك. Alors انا ال moule تاعي شوفوا فيه هذوك les كامل يعني bien troué، mais malgré ça نزيد له شويه. هاكي عندنا في الشيطه نزيد له شويه. زيادة الخير خيرين. هذه elle est prête, on la laisse ici. ونبداو نديرو les amandines. شغل هذه ماشي amandine، بصح انا واش ندير؟ كنت نحكم كرسي ونقعد هنا معاكم. Je prends ça. Voilà. Bien, bien, bien. هكذا ماني نشوف والو les messages. Alors واش نديرو؟ On prend نديرو هكا une boule. اذا حبيتو توزنوا la boule à peu près 30 de grammes، 30 غرام. Mais bon ça dépend le moule تاعكم هذا، mais à peu près واحد 30 غرام الى ال moule تاعكم كيما ديالي. نبداو نديرو et on arrange، ولا كاين زياده نحوها، وين ما كاش bien نزيدو. دوك نجي نقرب لكم، نقرب تما ونوريكم bien باش هكذا تفهموا très bien. Enfin je sais que تعرفوا ديروا هكذا، mais اللي ما يعرفش انا je vise toujours هادو اللي بداو يخدموا، يعني يديروا الحلوه ولا يطيبوا ولا même les bases ما يعرفوهمش. Donc كي نكون ندير انا une recette نتفكرهم toujours، نتفكرهم. Donc à chaque fois c'est pour ça que les vidéos تاوعي شويه طوال. ونهضر ونعاود. Alors comme ça دوك نجيب وحده قدامكم نديرها une petite boule. ونبداو ندورو وندورو وندورو. وحنايا رانا نتوما certainement كي تبداو ديروا هكذا تحسوا وين كاين بزاف وين ما كاش و vous arrangez. ما نقولكمش ال four راهو شاعل وانا راني juste مور ال four. اليوم نولي rôti، معليش كله يهون على جالكم sincèrement، والله من قلبي، vraiment من قلبي. وحبيت ندير لكم le live اليوم الجمعة parce que كامل قاعدين. يعني انا en général الجمعة ما نحبش نخدم فيها بزاف. الدراري ما كانوش يقراو بالجمعة، le mari ما يخدمش، et puis الجمعة عيد. Mais قلت لا ندير لكم بالجمعة parce que vous êtes tous là. Et puis voilà. هنايا لازم ديروها خشينه هنايا. Alors ما ديروهاش par exemple دوك نوريكم زعما هكذا، vous ne voyez pas. نجي لهنايا ونوري لكم. Alors par exemple هادي شوفوا هنا راهي يبان شوية non. Alors في la cuisson ما تجيكمش كاع شابه، لازم تكون voilà. Est-ce que vous voyez هنايا مش c'est pas beau في la cuisson ما تجيكمش كاع bien. Donc لازم تكون كامل هكذا، تخدموها bien. نتوما معليش كي تجيكم هكذا ما عندكمش بزاف la pâte زيدو et vous arrangez. قلت لكم كي تكون زيادة نحوها. Essayez d'avoir une belle forme. خلو la pâte elle épouse le moule. منيرة ça va، راكي بخير؟ Oui, je vais enregistrer le live. Je vais l'enregistrer, oui, bien sûr. Je vais l'enregistrer. جمعة مباركة, exactement. سامحوني, c'est vrai. جمعة مباركة. كبيرة في. غايب عليك. Oui, la pâte qui تقعد au congélateur خير. Prépare quoi? Je prépare les amandines. اقعدي معنا et tu vas les voir. Je prépare les amandines. يسلمكم. Alors شوفوا انايا هنايا حسيت باللي راهي شغل فارغة. Alors نحيت هاد الزيادة اللي راهم منا et j'arrange. شوفوا j'insiste trop sur ça parce que اذا vous avez raté ça les amandines تاعكم يجوا شابين، يجوا بنان، تاكلوهم بنان. بصح حنا نحبوا الشكل والبنه، يخي هكذا. Voilà voilà voilà. شوفوا واش نديرو. ما بين راني نكمل هادو نطلع la meringue. La meringue كيفاش نديروها؟ نديروها هادوك الثلاثة صفار البيض اللي نحيناهم، on récupère le blanc. هذاك le blanc نديروه في ال batteur يتخبط. دوك نحطو انايا في الغوبو نخليه يتخبط غير le blanc. هذاك le blanc نتاع ولاد الدجاج يموس un peu، يدير شوية رغوه. نبدا نحط السكر، سكر cristallisé، donc السكر عادي ماشي sucre glace. ندير 170 غرام، انا ندير 170 غرام، تقدروا ديروا 150 اذا حبيتوا تقدروا. انا personnellement نزيد شوية، pourtant ما نحبش الحلوة، ما نحبش الحلو، mais la pâte ماشي كامل حلوة. 3 مغارف تاع السكر c'est pas beaucoup, enfin sucre glace. Donc ندير 3 بياض البيض غير يموس un peu، يدير شوية رغوه. ندير هذا نزيد له la vitesse. Voilà كي نديرو مع الاول نديرو vitesse moyenne، كي يدير رغوه نزيد له ب la vitesse. ونحط هذاك السكر 170 غرام pour moi، تقدروا ديروا 150، ونروحوا غير بالعقل هكذا en pluie، ونزيدوا la vitesse pour serrer les blancs، وطلع لنا هكذاك en meringue، دير لنا le bec. C'est ce que je vais faire انايا. Le blanc alors راهو هنايا، راح نحطو هنا في الغوغو، ما راكمش تشوفوني. Sinon je peux le mettre ici pour voir. هكذا vous pourrez voir. Voilà. سامحوني قلت لكم ظهري. نحط le blanc، نديرو à vitesse moyenne. هنايا ما نقدر ندير والو، سامحوني في beaucoup de bruit. Il a moussé، دار شوية هذيك la mousse رغوه. نحكم 170 غرام نتاع السكر، donc نزيد له في la vitesse ونحطو هكذا يحبط غير بالعقل، ونزيد له في la vitesse. صح هكذا وما تتهناو مني شوية من هضرتي. شوية شوفوا راهو يعني si vous voyez، شوفوا راهو يسيل، donc مازال شوية نزيد نخليه. اهلا وسهلا بكم من تونس، اهلا. Les amandines, je fais les amandines. Un gâteau, il me faut les amandines. Je crois que c'est bon. Voilà le bec de oiseau. يخليك تشوفوا فيه هكذا. هذا هو. Donc c'est bon. La meringue تاعنا elle est super. Elle est bien. هذه هي. D'accord؟ لازم تكون هكذا. نخلوها de côté. هذا on n'en a pas besoin. Et le robot انايا نحيه من هنايا، ماشي مليح la chaleur نتاع الفورنو، donc ناخذو من هنايا نعاودو نرجعو بلاصتو. Et je termine، راني قريب نكمل هادو، ما بقاوش بزاف. Alors les amandines كي ديروهم individuelles هذا واش يشدو شويه اليد وتقعدوا هكذا ديروهم، mais bon معليش راكم قاعدين وتقصروا وديروهم. De toute façon, il vaut la peine. C'est un gâteau magnifique. Vraiment magnifique. أنا je l'adore. أنا ما نقدرش ندير العيد بلا بيهم. تقدروا كاني كي تكونوا رايحين ضياف تدوهم معاكم، magnifique. ديروهم la famille تاعكم. مازالوا لي à peu près واحد 3 حبات ولا 4. هنا قعدوا لي 4 moules، c'est possible 3 ou 4 moules. De toute façon عندي d'autres moules mais ما قعدليش بزاف. يبارك فيكم. هذا وين لحقتي، اهلا وسهلا بك. Désolée, il faut laver les moules à chaque fois. Alors les moules ils sont pas ماشي مسخين، ماشي مسخين du tout du tout du tout. Alors je ne les lave pas, mais je les nettoie super super bien. Je peux pas, ما نقدرش ناكل حاجة اللي تضرني، و je peux pas donner à ma famille quelque chose اللي تضرهم. Et je m'y connais très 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 bien la propreté. Donc non, ils sont pas sales du tout du tout du tout. C'est pas des moules en silicone. S'ils étaient des moules en silicone ou en céramique ولا, je vous dirais oui, نحطهم. Mais هادو, si je les lave à chaque fois, c'est là où ils يصدوا et il faut les jeter. مصدين, il faut les jeter. Mais je les lave pas, mais je les nettoie très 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 bien. J'espère que vous avez compris. هذه اللي قالت لي il faut laver les moules. Ils sont bien nettoyés. Ne vous inquiétez pas. يعني merci, vous vous inquiétez pour moi, يعطيك الصحة, mais je vous dis, ne vous inquiétez pas, ils sont très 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 propres. Ils étaient utilisés, mais ils sont très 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 propres. Alors, شوفوا هذا c'est des amandines, donc فيهم les amandes. Mais نديرو 300 grammes. 300 grammes d'amandes ولا un mélange de، انايا كيما اليوم درت un mélange، درت un peu de noisettes, de noix et d'amandes, mais يعني 300 غرام، même pas رطل، même pas رطل، يديروا لك الله يبارك واحد 30 حبه هكذا. Donc c'est vrai que فيهم اللوز، mais يعني رطل رطل لوز، لوز ولا كاوكاو ولا يعني le fruit sec اللي حبيتوه، soit كيما قلت لكم un mélange كيما درت انايا اليوم، ولا le fruit sec اللي حبيتوه. Vous avez raison, il ne faut pas les laver. Oui, mais ils sont propres, يعني, ils sont propres. Je peux pas يعني manger في حاجة qui n'est pas propre, c'est pas possible. C'est pas possible. En plus, c'est pas يعني ماشي parce que je veux pas les laver ولا نعجز نحطهم في الماشينه. عندي طاوس انا واسمها طاوس الماشينه تاعي، نحطهم في الطاوس ويتغسلوا. Mais كي يتغسلوا c'est là où je vais les perdre، je vais les perdre. وانا ماشي عايشه في الجزائر، وهادو شريتهم من الجزائر، donc لو كان جيت عايشه في الجزائر يتغسلوا لي نروح نشري. Mais هنايا je peux pas، يعني je les trouve pas، je trouve pas هادو كيما اللي نحبهم انايا. Donc ما نقولكش كيفاش نحاضر عليهم، والله ما نقولكش. شوفي، je vais vous montrer، عندي d'autres يشبهوا لهم، je les ai achetés d'ici. دوك نوريهم لكم، يعني حاجة bien وحاجه je sais pas انا عظيمه، mais والله العظيم يجوني كيما هادو. هادو عزاز عليا بزاف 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 ونخاف عليهم. دوك نوري لكم انا اللي عندي الاخرين اللي شفتهم هنايا. انا كملنا، شحال داروا لنا؟ 2، 4، 6، 8، 10، 12، 13. قعدت لي شوية برك، هذه ما نقدر ندير بها والو، نديرها هكذا هكذا ونطيبوها كيما راهي. Alors نرفد هادو. شوفوا دقيقه، نروح نجيب لكم هادوك les moules اللي قلت لكم عليهم et je reviens tout de suite. هامليك. Alors ils sont يشبهوا لهم بزاف، ils sont en céramique. هامليك، وشوفوا شحال شابين والله الله. Mais والله ما هادو نقدر نغسلهم نديرهم في الماشينه parce que زجاج enfin céramique، mais والله ما يجوني كيما هادو، هادو وحدهم. Voilà، mais bon يعني sans rancune، sans rancune، يعني juste je vous réponds، c'est tout، vraiment sans rancune. هادو ما نسحقهمش. Des fois كي ندير des quiches ولا نديرهم، هادو كامل تانيك ما نسحقهمش، ولا نسحقو هذا؟ لا، ما نسحقوش. Alors maintenant واش نديرو؟ نحكمو فرشيطه، ديتها في واحدة اخرى هنايا، نحكمو فرشيطه parce que هادو ماشي متقوبين et on doit نتقبوهم هكذا باش ما يتفخوش في la cuisson، surtout tout autour هنا، tout autour لازم نتقبوهم. J'espère que je vais pas trop vite pour vous. Hein؟ قولوا لي ما ادري الاخرين شفتهم. Bien sûr تحيا الجزائر، ça va pas، ça va pas. الجزائر بلادنا، يا يما يا يما، الجزائر خط احمر، نموتو على الجزائر. Surtout حنايا اللي ماشي عايشين فيها، ما نقولكش واش نتوحشوها. رانا bien ورانا لاباس بينا، mais il faut voir الجزائر كيفاش nous manque beaucoup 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 beaucoup، ما تقدروش تعرفوا. Alors كملتهم انايا. Pour moi très bien, même ici en France, ok, vous avez parfaitement, الحمد لله. Oh là là, on me donne raison. Salima. Alors وصفة العجينة، d'accord. درت فيها 200 250 غرام تاع الزبده، الزبدة لازم تكون على حرارة المطبخ. درت فيها 3 صفار البيض، ودرت فيها 3 مغارف كبار نتاع سكر glace، sucre glace، يعني سكر ناعم ماشي sucre cristallisé. ودرت فيها la vanille وخلطناها bien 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 bien، soit au batteur ولا بال fouet. وزدنا لها، انا زدت لها 400 غرام نتاع فرينه. الفرينة. فرينه حتى تنطم لك la pâte وتولي لك une pâte طرية. هذه هي la recette تاع la pâte. Maintenant واش نديرو؟ نديرو فيها معجون ولا كاش حاجة باش كي ناكلو on sent pas بزاف هذاك le sablé نتاع la pâte ويجينا في le goût هكا شغل ناشف. Qu'est-ce qu'on fait؟ مغرفه صغيرة نتاع معجون. Sinon اذا ما حبيتوش معجون، انا نديرهم les deux، هذه ندير لها معجون وهذه ندير لها le beurre نتاع beurre de cacahuète ولا beurre d'amande ولا beurre de mélange. انا نشريه، هذا شريتو، il est là، هاوليك. Voilà، alors هاوليك هنايا فيه لوز و فيه non pas cacahuète، فيه اللوز وفيه la noisette وفيه السمسم، واش يعطوا السمسم؟ جلجلان. Voilà, un mélange. Donc نحط هكذا une petite cuillère، شوية بركه، ما لازمش تحطوا بزاف، اذا حطيتو بزاف تقدر تخرج لكم في la cuisson. Donc un tout petit peu هكذا. Donc نحطو، اذا ما حبيتوش تحطوا هذا نتوما حطوا معجون. En général معجون تاع المشماش يجي très bien. الله يسلمكم، الله يسلمكم. Alors راني نحط انايا شوية برك، يعني نص مغرفه تاع قهوة، un tout petit peu هكذا في le fond. حنايا راهي السخانه عندنا خلاص بدات، هذوك les grandes chaleurs. اليوم خرجت انايا، البارح كي خرجت في طوموبيل ماركت لي 50 درجه، 50 degrés. Bon, il était midi, voilà, 1h, mais 50. Donc là, vraiment, il fait très très chaud. هكذا. J'espère que راكم تشوفوا. وهذه نديروا لها المعجون. انا هنايا عندي معجون تاع المشماش. نحرحروه شوية هكذا باش يمشي لنا bien. Et on fait نديرو شوية ماشي بزاف. دوك نجيب نوريلكم، نقول لكم انا وقيلا نديرو كامل. هكذا هادو ما نسحقوهمش. هذا كانيت ما نسحقوش، هذا تانيك ما نسحقوش، عاود نحطوه هنايا. Ça aussi j'en ai pas besoin. دوكا واش نديرو؟ نديرو هذيك la meringue فوق la pâte تاعنا. قبل ما نديروها فوق la pâte نديرو لها 300 غرام نتاع لوز، جوز، كاوكاو، لوز جوز وكاوكاو. ديروا واش حبيتو، vraiment واش حبيتو. تقدروا ديروهم محمصين ولا ماشي محمصين، بصح كي ديروهم محمصين يجوا خير وخير. Donc quand ils sont torréfiés ils sont vraiment meilleurs. ورحيوهم 300 غرام. Alors كي ترحي هنايا انايا عندي 300 غرام، كي ترحيوهم ما ترحيوهمش بودغ، يقعدوا شوية هكذا concassés، ماشي grossièrement بصح يقعدوا شوية concassés هكذا. Alors واش ندير انايا؟ نديرهم كامل هنايا وبالعقل بالعقل بلا ما غيس ندخل كامل هذاك اللوز واش درت انايا هكذا في la meringue. Vous me voyez. Alors انا d'habitude نبدا من دوكا نبدا ناكل، نستحيت منكم اليوم برك، mais كي تكونوا نتوما وحدكم وديروها هكذا ذوقوا تشوفوا شحال بنينه هايلة. Bon شوية برك les œufs ما راهمش طايبين، ذوقوا برك ما تشبعوش هكذا. نرفد كلش. Je prends une cuillère تاع عشاء هكذا، مغرفه تاع عشاء، ونحط في chaque حبيبه مغرفه bien remplie باش تجينا bombée وتجي شابه. كي تجي bombée هكذا تجي شابه، وهي déjà اصلا كي نطيبوها déjà زيد تنتفخ شوية. Donc qu'est-ce qu'on va faire، نجيبو هكذا une cuillère. يا اخي راكم تشوفوا فيا، je crois راكم تشوفوا فيا. Donc نجيبو هكذا نحطو une bonne cuillère. حتى نديروها شوية bombée. Dérange pas que vous parliez en arabe, mais à snif je comprends rien. Oui, je sais, c'est pour ça que j'essaie de parler les deux langues, comme ça vous comprenez. Yani ceux qui comprennent pas l'arabe, au moins il y a le français et vice versa. اللي ما يفهموش الرومية راني نهضر بالعربية وبالروميه. Alors دوكا نحط كامل هنايا. Je laisse le live. Je sais pas, وحدة قالت oui, elle le laisse toujours. Oui, je vais laisser. Il a vous parlé du live, oui. Je vais le laisser. قلت لكم ديروهم شوية bombés، يعني على الشكل باش يجوكم شابين كي يطيبوا شابين. قلت لكم يبداو يتنفخوا في le four، mais bon كي يبردوا يحبطوا شوية بصح يقعدوا هكذاك bombés. C'est très joli. Enfin j'espère كي يعجبوكم. هادي درت لها par exemple بزاف، عمرتها بزاف. بعيد عن الفرنسية والعربية. يسلمك جبتي شابة، يسلمك والله بعيدا عن اللغة. يسلمك ميرسي. Très bien. مازالت لي هنايا une seule غير هكذا. Oui زدت لها شوية برك هادي. Alors اذا ما درتوهاش ضربه وحده c'est-à-dire هكذا كيما هادي راح نزيد لها. Essayez d'arranger شوية هكذا، vous arrangez. وإلا درتوها هكذا ضربه وحده تجي سوبر. Voilà j'ai terminé هادو. دوكا واش قاعد لي كامل نحطو هنايا ولا نزيد شوية لهنايا؟ Possible. باش يجونا هكذاك قلت لكم bien bombés. هيا بركات. دوكا اللي قعد لي نديرو كامل هنايا. نجيب هاد la maryse هادي ما نحبهاش parce que تقدر تطيح. معليش. Pardon. Voilà, je préfère celle-là. هكذا ما تحبطش. هنا قلا ما كنتش تشوفوني ولا si؟ Oui. نحط كامل باش قعد لي. ستار بو عليا. Pardon. Faut bien نقولكم حاجة على جال هذه والله ما مليحة finalement. هيا هذيك اللي حقرتها هي اللي ندير بها. Parce que هاد والله غبنتني هذيك la maryse الحمراء. هذه مسكينه تخسرت شوية، donc je vais prendre un tout petit peu من هنايا نسقمها. Voilà, c'est le direct. C'est le direct. سقمو كامل هذا la meringue هنايا، mais الحمد لله c'est rien du tout. Mais على بالكم يا اخي قلت لكم انايا chaque fois نقول لكم je suis maladroite، ما تبيعوا لحتى لواحد، ما تقولوا لحتى واحد، تقعد غير بيناتنا. Mais je suis très maladroite. وكي نخدم في الكوزينة ما نحكي لكمش كيفاش نرونها، اوه كيفاش نرجعها. C'est vrai que je suis très rapide. تمتم je l'arrange تمتم لما عند دقيقة نغسلهم، يعني je suis très rapide وخدمتي يعني ça va متقونه، mais نرون بزاف بزاف بزاف. Et on peut pas être parfaite hein. ما تبيعوا حتى واحد، تعيشوا تقعد بيناتنا. شحال رانا هنايا؟ انا 4500، معليش هكذا بيناتنا 4500 تقعد بيناتنا. هالا هاني سقمتها bien. ودوك نقول حاجة نسقموها ما يبان والو. هذا نرفدو نغسل برك يديا دقيقة. ودوك واش نديرو؟ La dernière étape نديرو des amandes effilées فوق chaque حبه، ونديروهم bien نعمروهم ب les amandes، parce que كي يطيبو نديرو لهم un peu de gelée من الفوق، ولا سمحوا لي un peu de عسل، شوية عسل. Donc c'est possible كي نبداو نديرو ب le pinceau يطلعوا هذوك les amandes، donc يطلعوا شوية. Alors نديرو bien باش يقعدوا لنا. Donc نجيب انا les amandes effilées. Alors les amandes effilées ni torréfiées ni والو، parce que يتوساو في ال four. نجيب le plat qui va au four. دقيقة برك، pardon. ونبداو نحطو قلت لكم les amandes هكذا bien. معليش دوك هذا اللي طيحوا لنا كاع on va les récupérer، mais نحطوهم هكذا مليح. C'est-à-dire la meringue نولو كاع ما نشوفوهاش. J'espère راكم تشوفوني. ونحطوهم في le plat qui va au four. هادو on les récupère. يشد اليد، c'est un gâteau اللي يشد اليد، mais يستاهل والله، vraiment يستاهل. نقول لكم تاني كيفاش درت، كيف طيبت la gelée. طيبتها دوك نوريها لكم كي يكون هذا يطيب. Je vais vous expliquer كيفاش درتها. انايا ma sœur elle les fait bien، طيبهم bien، mais اللوز تاعها ما تحمصوش. Et ben au goût c'est vrai qu'ils sont bons، والناس كامل يقولوا بلي بنان، mais يعني تحسوا بلي تخصهم حاجة. Alors هذاك اللوز تاعكم ماشي هذا اللي درناه في la meringue، حمصوه خير. Alors شوفوا انايا هذا دوكاتيك نديرو au four، ما ياخذش بزاف الوقت. ونديرو les amandes effilées في la tarte. نسينا هاد الحبيبة هادي. هذا كيجي هكداك croustillant، يجي يهبل. Voilà هاي ليك، نزيدو تانيك hop au four. On a terminé. نرفد هادو برك كيهم ليها. نمسح la table. زعما جبت كرسي باش نقعد، ما نقدرش jamais. Par exemple كي نكون نقي الخضرة ولا jamais نقدر نقعد هكذا في الكرسي، je peux pas. Même الخضرة تاعي نلقيها هكذا واقفة. Voilà c'est bon. Je vais lire un peu de messages بيت يطيبو ونحكي لكم على la gelée هاي ليك اللي طيبتها. Je vais lire un peu de messages. وفيكم بركة. Répétez, répétez, répétez. S'il vous plaît, vous êtes adorable. Alors répétez à la recette. RCT, RCT c'est la recette. Je vais répéter la recette, d'accord. Donc on a fait une pâte اللي تقدروا تديروها في les autres tartes, même tarte au citron ولا تقدروا تديروها في comme base. Alors درنا فيها 250 grammes de beurre ramolli، زدنا له 3 مغارف كبار 3 cuillères à soupe de sucre glace, درنا له 3 jaunes d'œufs et la vanille. On a bien mélangé, bien au fouet حتى تولي ولينا هذاك le mélange تاعنا هكذا vraiment crémeux. زدنا له، انا زدت له 400 grammes de farine، تقدري تروحي un peu plus, moi ça m'étonnerait. Mais تقدري تروحي un peu plus حتى تجيك une pâte qui ne colle pas في les mains و malléable اللي تقدري تخدمي بها. Voilà pour la pâte. Pour la meringue, هذوك les trois jaunes d'œufs, donc on a récupéré le blanc, درناه au batteur. زدنا له، خلينا حتى يموس un peu هذاك les œufs، زدنا له 170 غرام تاع sucre semoule. وحده قالت لي c'est la première fois تسمع sucre semoule. Donc oui, du sucre semoule. انا درت له 170 غرام، تقدر دير لهم 150, donc 170 pour moi. كي بدا يموس زدت له petit à petit le sucre وزدت la vitesse, le robot هكذا pour serrer les blancs وطلعوا bien fermes en meringue حتى درت لنا هذاك le bec d'oiseau. هذيك la meringue هذيك زدت لها 300 غرام de، انايا درت amandes, noix et noisettes. تقدري ديري واش حبيتي, ce que tu veux, n'importe quel arachide, quel fruit sec, ce que vous voulez. Donc انايا درت هاد les trois، رحيتهم، ما رحيتهمش poudre وماشي vraiment كبار، هكا moyen باش كي نكونوا ناكلو نحسو هكذاك عندنا le côté croquant هكا تاع les amandes ولا، c'est très agréable في la bouche. Alors درنا la pâte في les moules ودرنا لها soit شويه معجون تاع les abricots يجي روعه، sinon انايا درت لها هذاك peanut butter ولا amande, beurre d'amande ولا ce que vous voulez, mais المعجون يجي magnifique. درنا هذيك la meringue فوق le gâteau individuel et وهذيك la tarte درنا فوقهم, on a parsemé d'amandes effilées et on a mis au four 170 درجة، 170, 175 j'ai mis انايا اليوم، entre 170 et 180، كل وحده le four تاعها. اذا le four تاعكم يشعل غير من تحت برك، اشعلوه من تحت، كي تشوفوا les bordures نتاع le moule بداو يحماروا طفوا من تحت وشعلوا من الفوق وانا نستناو فيهم. On va voir le verdict. Voilà, يعاودوا le live, exactement, je vais le laisser. ديروا لي اشتراك تعيشوا في la chaîne تاعي، قناه alors Les Douceurs de Souhila في YouTube, please, s'il vous plaît. Alors les ingrédients درتهم في la publication اللي حطيتها في Facebook. J'ai mis la publication comme quoi je vais être en live, etc. Donc j'ai mis les ingrédients. Oui, ثلاثة بياض البيض مع le sucre, exactement. Pourquoi pas crème frangipane? Ben, c'est comme vous voulez. ديري la crème frangipane, oui. فرحانة بزاف، يسلمكم. Alors, est-ce que تحبوا نقول لكم كيفاش درت la gelée? Les bonnes amandines que j'adore. Ah, يسلمك. يسلمك. والله on a l'impression que ceux qui suivent les lives pour venir critiquer, on s'en fout. معليش، اقراي ال message نتاعي، يعني قريتو. عبدو وائل، voilà، اقراي ال message تاعي، يعني قريتو. Chocolat noir aussi, je l'ai fait et c'était super bon. عليكم la confiture d'abricot au fond de la tarte. Oui, magnifique, un goût extraordinaire. Alors هادو هما les ingrédients يعني بالغرام et tout. انايا j'aime bien quand c'est au gramme. اللي طيب الحلوى والله ديروا هكا les économies et achetez ميزان، achetez ميزان هكذا باش ديروا au gramme. Ça m'arrive très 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 souvent aussi ندير عيني ميزاني. Alors j'ai une cousine qui s'appelle Nabila, elle est vraiment super في les gâteaux، في الطياب، elle est شاطره. Alors كي نقول لها oh, j'adore ce que tu as fait, comment tu l'as fait؟ تقولي سهيله هكذا ديري شويه هكذا شويه هكذا، عينك ميزانك. قلت شوفي يعطيني بالغرامه، ما تقوليليش لا عينك لا ميزانك، هذيك العين نجي نتقبها لك وهذاك الميزان نكسره لك على راسك. Mais c'est bien الميزان، c'est bien، راهم bien. Alors si ça vous intéresse la gelée, انايا je l'aime bien, je l'aime bien parce que on l'a fait pratiquement les déchets. Bon, c'est pas vraiment les déchets, mais انا البارح j'ai fait une tarte tatin et ب les pommes. Donc قشرت les pommes، جات حمر parce que درت les pommes حموره، c'est pour ça جا حمر هكذا. Alors j'avais à peu près واحد 6 pommes, 6 pommes. Donc القشور تاع les pommes كامل، هذوك les 6 pommes درتهم ب l'économe، قطعتهم كامل، حكمتهم هذوك les épluchures تاع كامل تاع les pommes، حكمتهم بجهه، les trognons aussi، الدخلاني هذاك تاع la pomme، الزريعه هذيك، القطمير، tout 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 كامل. يعني نتوما vous prenez la pomme، ديروا بها واش حبيتو، كلوها ولا un gâteau، وكاع واش يقعد من la pomme vous le récupérez. Donc j'ai récupéré انايا tout تاع 6 pommes، دار لي 150 غرام، 150 غرام de قشور et cetera et cetera. حكمت هذوك les 150 غرام، زدت لهم 400 ملي نتاع الماء، قريب نص ريتله، نص ريتله ناقصه 100 ملي نتاع الماء، ودرتهم يغلو، خليتهم غلاو شوية واحد 10 minutes. بعد صفيت كامل هذوك القشور وصفيتهم bien، عبست هكذا على الصفايه باش كلش يخرج. J'ai récupéré غير الماء. بعد هذوك لازم ترموهم خلاص، faut bien les jeter un jour. Donc خلاص هذوك القشور ما نسحقوهمش، on récupère هذاك الماء et نزيدو له. Alors الماء هذاك اللي je l'ai récupéré، زدت له 200 غرام نتاع سكر وخليته يغلي حتى دار des grosses bulles هكذا، des grosses grosses bulles، ولا شوية يزلق هكذا بين يديا، كي quand je touche هذاك le sirop هذاك la gelée هكذا تزلق et يولي شوية ثقيل légèrement. Dans un bocal، ال bocal تاعكم يكون نقيقي، تكونوا غليتوه ولا باش يقعد لكم le plus possible. ديروه au frigo، frigidaire، يقعد لكم 3 semaines، 4 semaines facilement et vous avez de la gelée. ديروها هكذا فوق les tartes تاعكم باش يبرقوا les fruits، ولا sinon carrément comme ça vous pouvez même تحطوهم في الخبز et vous mangez et vous avez votre gelée. Voilà. Les coings aussi. Oui, beaucoup, beaucoup. La gelée, le les coings. Ah oui, pomme ou coing, oui. أنايا les amandines individuelles نخليهم encore 2 minutes. الاخرى مازالها شويه، la tarte مازالها شويه. تعرفوا واش ندير؟ Je vais faire quelque chose، نجيب un bac à glaçons باش نحطهم directement فوق le bac à glaçons، وبالك même نديرهم au congélateur باش je les démoule قدامكم باش تشوفوهم. Alors هذيك هي، نجيبهم ونخرجهم من ال four. Alors هادو c'est les glaçons هكذا باش تم يبردو، parce que si vous les démoulez سخونين راكم يروحوا فيها. Faut vraiment تسناو حتى يبردو complètement pour les démouler. Faut jamais jamais les démouler سخونين. انا je vais prendre un risque معاكم et je vais les démouler. ان شاء الله ادعوا معايا ما نخسروهمش. ولا هذاك اللي نحط فيه اي je vais les mettre ici. Alors شوفوا، نزيدو نخلوهم encore 5 minutes، نزيدو نخلوهم encore 5 minutes. جاوني شوية بيوضه. عباكم كي تشوفوهم داخل le four، مع le four مظلام، بانوا لي شوية حموره، بصح مازالهم شويه، نخلوهم encore 5 minutes. 3 minutes ولا. والله ما فهمت واش قالت لي. Et on n'a pas de fruits, on peut utiliser la gélatine à la place de la pectine. Bon, si on peut éviter la gélatine, on évite. On utilise la pectine, pas que le fruit. Si on peut éviter la gélatine, pourquoi pas? Là. يا عمري, merci. زعما. La médaille, oh là là, الله يبارك. La soupe, oui, la courgette, elle est magnifique. Elle est magnifique. Oui, vous allez le revoir. Vous allez revoir le... Je vais laisser le live. جاوني كي خرجتهم من ال four بانوا لي شويه بيوضه. قلت لكم le four comme ظلام. اهلا بك من تونس، اهلا بك معنا. الله يسلمكم، الصحة يسلمكم. Super les plantes congelées, c'est quoi? هادو اسمهم تاع واش يعيطوا لهم؟ C'est des bacs à glaçons اللي نحطوهم في كي نكونوا رايحين للبحر ولا في la glacière نديروهم. قلت j'ai eu cette idée تنحط les amandines directement هنايا بالك تمتم هذاك le moule يبرد باش هكا je vais démouler معاكم. درتي قلب اللوز، très bien très bien, super les planches congelées. قلت لك هادو في اسمها كي نروح للبحر نديرهم في la glacière، la glacière هكذا باش يبرد لي الماء. Pour le temps de cuisson, عينك هي ميزانك. عيني ميزاني pour le temps de cuisson, oui. تشوفوهم هكذا la meringue هذيك تنفخت هكا شويه et puis les amandes يولوا هكا bien dorées, bien dorées, ماشي doré clair, bien doré. تخليهمش يتحرقوا باش تانيك le fond نتاع la tarte يطيب. La glacière, eh. يبارك فيكم. Pour les glaces super, mais pourquoi celles aux fraises cristallisent trop? Ah, la glace, je ne sais pas. Pourquoi elle cristallise? Pourtant, درنا لها le lait concentré. Pourquoi elle cristallise? Je sais pas. أهلا بك من المغرب، أهلا بك معنا. Rien à dire, sauf que il faut que نجي لهنايا pour voir, sauf que quoi? Alors انا نحب هذيك sauf que vous êtes adorable et vos gâteaux top. يسلمك. انا قريت sauf que قلت هذه c'est une critique. Bon, انايا نقول لكم حاجه، j'accepte والله من قلبي، j'accepte toutes les critiques sans exception, je les accepte toutes. يعني نعاودها لكم، j'accepte toutes les critiques كي يكونوا في يعني هكذا كيفاش نقولوا تاع التربيه، y a aucun problème, y a aucun problème, j'accepte tout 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 tout. Je crois que c'est bon. دوكا تكراهم ملاح عامليك، شوفوهم، vous voyez avec moi راهم bien. نحطهم هنايا فوق هذه، voilà. هذه مازالها شويه برك نديرها في الوسط، même هذيك مازالها encore 5 minutes. دوك هذيك كيفاش نديروهم هنايا؟ ها شكون الشاطره فيكم تجي ترفدها هكذا وتحطهم هنايا؟ نرفدوهم بالمعرفه ولا نرفدوهم اصلا نرفدوهم avec ça؟ اذا نخاف يطيحوا لي. Et c'est pas évident avec ça. Je vais essayer. Ah, très bien. ان شاء الله ما يطيحوش. Non, c'est pas facile du tout, du tout. On prend une cuillère. Une cuillère. Ah oui, la cuillère, c'est beaucoup mieux. Très bien. Oups. واش تقولوا فيهم؟ واش تقولوا فيها؟ كنزيد نحطهم au congélateur شويه. وقيله ها شتم يبردوا. نحطهم au congélateur un peu. La glace راكم تسمعوا فيها ترك ترك ترك، راهي تذوب مسكينه. هكذا voilà. Même هادي راهي طابت. الله الله. نديرهم كامل هنايا باش هادي نخليها الاخرى. نرفدو زعما راح نلعبها impossible، ما نقدرش كاع نلعبها، trop trop chaud. Non, ça va, ça va. Voilà نقولكم نرفدهم نحطهم شويه برك au congélateur. يخي vous êtes d'accord avec moi؟ نحطوهم كاش 5 minutes هكذا باش نقدروا نديموليوهم comme ça vous allez les voir. Quoique c'est très déconseillé تحطي حاجه سخونه في ال congélateur، mais bon معليش معليش. الا تخسر les congélateurs تاعي رانا 3900 نرفدو كامل 20 درو 20 درو 20 درو وشو les congélateurs. D'accord. Alors واحد قال لي ولا وحده je sais pas comédienne, on me le dit toujours, on me le dit toujours. غلط كبير، oui غلط كبير نديرو في congélateur حاجه سخونه. تخافي طيح la meringue؟ ما طيحش la meringue، non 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 ما طيحش la meringue. C'est le congélateur اللي ماشي مليح ليه، c'est pas la meringue. بصح هذا كاع على جالكم حبيت لو كان تشوفوا هكذا impossible نقدر نشد le moule، مستحيل. Je peux pas démouler. هذه تانيك دوك نحوها، je peux pas démouler. وباش نخليكم هكذا نحي le live بلا ما نديمولي غطوني. Oui, je sais que c'est pas bien. Bon غلط كبير امل، ماشي كبير، petite faute, c'est rien du tout. اليوم الاذكار وما قريتهمش. علاش ما قريتيش الاذكار؟ الاذكار تقريهم الصباح كي تنوضي، قراي كاع الاذكار. Les glaces aux fraises, والله c'est magnifique. Ah bah très bien, très bien. Donc ديري les amandines, super, يلا. سلام, je suis Nadia. Réponds-moi. Oui Nadia, oui. يسلمك. ماشي خسارة. يسلمكم. Non, 5 minutes, c'est rien du tout. En plus, حطيتهم directement فوق le congélateur. فهمتوا؟ حطيتهم فوق هذا. Donc ça va, هذا il va amortir le choc هذاك thermique، هذاك تاع السخانه والبروده. Donc راني حطيت هذا. Donc c'est une غلطه صغيره. انايا نحي هذيك تكون et puis on va voir، نخرجوها on va voir. Je pense que ça va. Oui, ça va. Ça va راهي شابه. شوفوا يا خي، نزيدو نحطوها هنايا. وهذا نطفوه. هنا on a tout terminé. دوك نطلع على هادوك les amandines نتوشيهم هكذا في les moules الى بردو شويه. Très bien كاع، هاي très bien. Je peux les démouler. Enfin, j'espère. J'espère. Non, non, ça va. لا غير بردو. المهم le moule. Le moule يبرد، هما sûr مازال ما بردوش. Les amandines, c'est sûr مازال le gâteau. Mais le moule برد. هذا نعاود نديرو في congélateur شويه، بالك نقدروا نديموليوها aussi. Voilà. نجيب une assiette. نحطها لهنايا باش تشوفوا. J'espère que راكم تشوفوا. Je sais pas est-ce que راكم تشوفوا. Si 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 si, ah ben راكم تشوفوا. Et là je vais démouler les amandines وهامليك شوفوهم. مانيش حابه parce que مازال ما درت لهمش la gelée، donc هادوك les amandes يطيحوا، donc مانيش حابه ندورها. Mais هامليك شوفوا، voilà هامليك. واش رايكم؟ هيا قولوا لي عجبوكم ولا non؟ Merci. Ah bah, très bien, c'est un plaisir. الوصفة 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 tu vas la trouver, ma chérie, tu vas la trouver في le live هذا، je vais le laisser. Alors voilà، قلت لكم مانيش حابه. OK معليش، هيا ندور وحده parce que لو كان OK ها هيا ça va. Voilà شوفوا ودوكا واش ديروا لهم un peu de gelée من الفوق، يجوا هكذا كيبرقوا، يجوا شابين. و sinon اذا ما عندكمش la gelée، العسل un peu de miel، سخنوه شويه برك باش يجيكم ما يجيش هكذاك عاقد، سخنوه شويه. Et puis بالصحه والهنا درنا les amandines aujourd'hui. J'espère que ça vous a plu. انا j'ai passé un moment magnifique comme toujours معاكم، هايل، un moment هايل. J'espère que نتوما كانيت تجوزوا un moment bien. راني فرحانه كي قدرت نبردو وشفتوهم، كنت خايفه ما يبردوش وتروحوا بلا ما تشوفوهم. Vraiment c'est je voulais pas ça. كيفاش وهادي ديما ننساوهاش كامل، هذه هي الصح. وجات كي الغريبيه، شوف جات خصتها غير هذيك القرفه هنايا، جات كي الحبه تاع الغريبيه صغيره، هذه هي الصح. ندي هذا. Je prends un peu de gelée. هذه مغرفه، شوفوا كيفاش تجي vraiment bien. قلت لكم تقدروا même ديروها في الخبز وتاكلوها. والحاجه المليحه اللي فيها c'est que درناها بالحاجه اللي كنا حنرموها. هايله هايله. Alors هكذا غير شويه برك pour la dorure، تجونا bien dorées. هذا واش قلت لكم، شوفوا كي نبداو نديرو في هذا يلصق les amandes يلصقوا. C'est pour ça قلت لكم ديروا لهم bien باش الا راحوا شويه يقعدوا quand même شويه. Bon نقدر نفتح وحده تشوفوها je peux، mais ماشي راح تجي مليحه parce que vraiment لازم تبرد، ما تقدروش ni تاكلوها هكذا. Même كي تشوفوها c'est pas ça، parce que لازم تبرد bien باش كلش يشد ويجي يعني يجي bien. شويه شويه. هذا c'est juste pour la décoration. Même الا خليتوهم هكذا ما عندكم حاجه، pas de problème. Si vous les laissez comme ça كانيت يجو لاباس بيهم. Est-ce que vous les voyez? سامحوني دقيقة. Est-ce que vous les voyez? Je crois que vous les voyez. شوفوا نقعد شدته هكذا، شدت تبسي هكذا حتى تقولوا لي. انا ما سخنتهاش la gelée، ما سخنتهاش، mais نقول لك حاجة، j'aurais dû نسخنوها شوية هكذا تجي oui، وكان غير سخنتها شوية. Mais هاد la gelée اللي نديروها في الدار ما تجيش كيما تاع برا، تاع برا تجي ثقيلة، impossible ديريها لو كان ما تسخنيهاش. هادي لا لا، هادي لا لا، هادي تجي خفيفة. يعني شوفي هاني درتها sans problème، ما تجيش كيما la gelée تاع برا. يسلمكم. Il y a tous les fruits naturels et on peut les faire au... Bien sûr, les fruits تاع الجزائر وحدهم. Dans le monde entier ما نقدروش نلقاو des fruits كيما تاع الجزائر، و surtout هاد الوقت في الصيف on a beaucoup de fruits. معليش معليش، tu vas voir ce live, je vais le laisser. Alors قولوا لي، ما تقولوليش ماشي bien، نقعد شداتو هكذا حتى غدوه ان شاء الله. J'attends toujours. Super. Aïe bien. Top du top. Aïe très bien. Donc نقدر نحطو. نفتح وحده mais ما تلقاوهاش bien parce que مازالها سخونة، donc impossible تلقاوها bien. Mais je نفتح وحده. Alors je prends au pif, je vais l'ouvrir. Alors voilà. Mais خلوها تبرد، impossible. انا ما تقولوليش كاع دوقيها، ما ندوقهاش parce que تمرضني هكذا. Mais regardez, regardez, regardez la meringue, regardez هذاك le اسمو اللي درناه، هاوليك هذاك le beurre اللي درناه. Et tout ça c'est magnifique, c'est magnifique. Au goût elle est magnifique. هذه je suis certaine باللي اللي راح ديرها تعودوا كل عيد ديروها، يجوكم ضياف ديروها، تروحوا ضياف ديروها. Elle est magnifique cette recette. انا je l'ai apprise، انا ماشي انا اللي خلقتها، ماشي انا اللي درتها، je l'ai apprise et je l'ai adoptée. Donc je suis sûre بلي نتوما راح ديروا كيما انايا، vous allez l'adopter. Elle est magnifique cette recette. ماذا بيا ديروها، elle est vraiment magnifique. نديموليو هذيك الاخرى زعما تكون، alors surtout la tarte لازم vraiment تبرد باش ديموليوها، sinon impossible surtout تتكسر. Je vais prendre le risque معاكم، je vais la démouler. الا تكسرت ها ما تبهدلونيش، la faute تاعكم. ما ها هو سخونة، مازالها سخونة هذه بزاف، مازالها vraiment سخونة تغلي. Je vais le faire, je vais le faire et puis voilà, je vais le faire. حبيت ندي voilà ندي une assiette. الا تكسرت la faute تاعكم. بسم الله. Parfait. Super. Alors, voilà. Et voilà notre tarte. هايليك ديروا لها la gelée كانت من الفوق وشهيه طيبة. Et on a terminé la recette تاع اليوم. J'espère que عجبتكم. انا j'ai passé un moment magnifique معكم، vraiment magnifique. لازم نخليها تبرد. Quoique نقول لكم حاجة، انايا يديا راهم ils me titillent باش نقسم un morceau. واش تقولوا فيها؟ ندقدقها sûr ها. هيا نقسم un morceau ولا تقدقد تقدقد، on s'en fout، انا je m'en fous. تدقدق معليش ناكلها مدقدقه، mais يعني esthétiquement ما تجيش شابه. يلا خلاص نقسمها، نقسم un petit morceau ونقولوا بسم الله ونتكلوا على ربي وما نخافوا والو. هيا واش تقولوا؟ بسم الله. نجيبو حاجة هاك نرفدو، et voilà notre tarte. هايليك la tarte تاعنا. Et on a درنا des trucs, oh là là, درنا des individuels et en tarte. يعني حبيت كي درت لكم هاد la tarte هادي باش تعرفوا باللي تقدر تجي هاك وهاك. Et voilà. الله يسلمكم، الله يسلمكم. ميرسي نتوما اللي قعدتوا معايا، طولت عليكم اليوم je sais، سامحوني، mais قالك الشغل مليح يبقى. ها والله. Ben voilà فتحناها، قالت لي وحده on est partantes. Ben oui انا نقول لكم بصح ما قدرتش، j'étais à 70% تدقدق، mais قلت هيا معليش، mais الحمد لله. يسلمك يسلمك. même انايا vraiment ماذا بيا وكراكم كامل هنا معايا، كامل كامل معايا، وكامل نمدلكم وناكلو كامل في رحبه. mais يعني je dédie كامل هاد les gâteaux ليكم نتوما. معليش même هكذا من de loin، mais لا غالب قلت لكم la technologie هادي elle est magnifique. يعني نقدروا هكذا نكونوا en live، نكونوا بيناتنا، بصح خصت هادي تاع ندوقكم، هادي لازم يكملوها، لازم يجتهدوا ويكملوا la technologie تاعهم، يكملوا مزيتهم، نقدروا ندوقوا. ما هكذا درنا والو. عاقلة ma chérie، هذا وين جيتي؟ Merci beaucoup، magnifique. يسلمكم وفيكم بركة، يعطيكم الصحة، يسلمكم. J'ai besoin une autre balade sur، إن شاء الله on va faire des autres balades. Alors je sais pas si ça vous intéresse. انايا je suis quelqu'un اللي il adore الماء، نحب البحر، نحب الماء. انا بنت البحر، يعني تربيت pieds dans l'eau، تربيت في البحر، نموت على البحر، نحب البحر. Donc je suis sûre بلي نتوما كانيت. Alors si ça vous intéresse كاش نهار نديرو رحله صيد، نروحو هكذا مع كاش، نشوفوا واحد هكذا هنايا واش يديروا، يكرو واحد بابور مع شوفور، مع اللي يسوق البابور، ونروحو نلارجيو ونديرو رحله صيد، نروحو نصيدو. بصح لازم تكونوا patientes، لازم تكونوا patientes ونقعدو نكسرو ونشوفو واش نجيبو. Donc si ça vous intéresse, on va faire ça aussi. Sinon on va faire plein de balades إن شاء الله. On va faire plein de balades. Si ça vous intéresse aussi. Alors أنا كوزينتي هادي صغيرة. J'ai une petite cuisine. Enfin là là, non non, je rectifie. C'est pas une petite cuisine, mais j'ai toujours eu de grandes cuisines. سكنت في كوزينات كبار بزاف بزاف. وحنا النساء كيكون عندنا لتساع، كيكون عندنا البلاصة، on a tendance à ce que نعمروهم. Donc كي كانوا عندي كوزينات كبار plein plein de placards، donc هكا ولا نشري ونعمر. هاد الكوزينة اللي راني ساكنة فيها elle est beaucoup plus petite que اللي كنت ساكنة فيهم. Donc البلاصة il fallait vraiment réfléchir كيفاش نحط الحوايج et tout. Alors si ça vous intéresse كش نهار ندير لكم هكذا une petite vidéo على كيفاش je range mes affaires. بالك ça vous intéresse ou بالك vous allez avoir des idées, surtout dans un petit endroit, surtout الكوزينة. وكيفاش يعني الماعن اللي لازم تحطوهم على اليد، الماعن اللي ما تسحقوهمش tous les jours هما اللي يكونوا شويه بعاد, et cetera, et cetera. Donc si ça vous intéresse, on va faire ça aussi un jour. Partante pour رحلة صيد ان شاء الله. ام محمد, surtout انت يا ام محمد تضلي تكتبي لي وتضلي، اهلا وسهلا بك. معليش, je vais garder le live, je vais le garder. لازم نخليكم، لازم نخليكم، راكم vous êtes nombreux، ما قدرتش نخليكم, mais هذاك هو، لازم نخليكم. ادعوا معايا, on est nombreux، ادعوا معايا ان شاء الله يا ربي يشفي كاع المرضى، يشفي كامل المرضى اللي راهم مرض، اللي يشتكوا من quoi que ce soit. الا بغى وجع تاع راس، الا بغى وجع تاع راس ولا وجع تاع ضرسه ولا، ندعو لهم كامل كامل ربي ان شاء الله يشافيهم ويعافيهم. ان شاء الله ندعو بالرحمه هادو كامل اللي ماتوا dans le monde entier، ندعو لهم ان شاء الله بالرحمه ويصبر ماليهم ان شاء الله. ندعو كانيت الام انس وام ياسر، ندعو لهم ان شاء الله يا ربي ولادهم يرجعوا ان شاء الله غانمين سالمين يا ربي، هادو اللي راهم ضايعين، وان شاء الله كامل الدراري اللي راهم ضايعين يرجعوا. ادعوا معايا. تانيك نزيدو هاد الدعوه les médecins و le corps médical كامل كامل اللي راهم سهرانين على جالنا، على جالنا، ويحطوا حياتهم في ال danger على جالنا حنايا. Donc ندعو لهم ان شاء الله، نقول لهم يعطيهم الصحه وربي يجازيهم خير. وانتوما يعطيكم الصحه اللي راكم معايا، اللي راكم كل يوم معايا، راكم تشجعوا فيا، وانا راني ندير هاد les recettes كاع على جالكم وبالتشجيعات تاعكم. وكملوا كملوا مزيدكم، ديروا لي اشتراك في اليوتيوب نتاعي Les Douceurs de سهيله، ديروا لي اشتراك تعيشوا، يعطيكم الصحه ان شاء الله يا ربي. Les amandines عجبوكم تاع نهار تاع اليوم. استناوني très prochainement. درت لكم طعيمه، je sais pas واش كاين بزاف في المناطق، كاين اللي يسموه افورو، كاين اللي يسموه مقفوله، هذاك الطعام اللي بالخضره مفوره، انا je l'adore. Donc هذا درته لكم ان شاء الله demain ولا après-demain نحط لكم la vidéo. درت لكم les brocolis à la crème كانت، بربي ان شاء الله très bientôt نحط لكم la vidéo. درت لكم تانيك la salade de quinoa, une bonne salade de quinoa كانت، très prochainement نحطها لكم. Merci, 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 يعطيكم الصحة. Je vous remercierai jamais, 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 jamais assez. اللي راكم معايا، نبقيكم بسلامة، نتمنى لكم كل خير ان شاء الله، ونتلاقاو ان شاء الله ديما ديما في ساعة الخير.